اهلا بكم يا شباب في فيديو جديد. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن التنظيف. في ناس كتير مش عارفه اهميه التنظيف، مش عارفه ازاي تنظف. ان شاء الله النهارده هقول لكم على الحاجات اللي ممكن تساعدكم في التنظيف عشان توصلوا لصحه افضل. الحاجه ديت على الخبره اللي انا اكتسبتها في الفتره اللي فاتت. في ناس كتير بتطلع من بطولات وتخلص الماتشات بتاعتهم وخلاص انا خلصت، يهملوا كل حاجة. ما يشيكوش على صحتهم، ما يفكروش في خلاص انا خلصت، خلاص يفتح اكل وخربط الدنيا وصحته من جوه ما فيش تشيك. ده اكبر غلط طبعا. عشان تستمر في اللعبة دي فترة طويلة لازم تشيك كل فترة على صحتك الداخلية، إذا كان الكبد، إذا كان القلب، إذا كان الكلية، الكوليسترول في الدم. كل الحاجات دي لازم تشيك عليها وتعرف إن كفاءتها شغالة 100% عشان يكون عمرك طول في اللعبة. أنا الحمد لله بعد البطولة خلصت البطولة. بعد البطولة على طول بأسبوع رحت عملت التحليل بتاعتي والحمد لله الدكتور بتاعي قال الحمد لله يعني مفيش أي مشاكل عندك. في شلل انزيمات الكبد اعلى شويه. فبستخدم الليفر دلوقتي بتاع شركه بروجيك اي دي، والحمد لله انا فاضل كان جايب معايا نتيجه كويسه الفتره اللي فاتت قبل ما التحليل. عشان كده ما الانزيمات ما عندي ما طلعتش كتير الحمد لله. وان شاء الله ماشي على الفتره دي في التنظيف، وعندي كمان فتره ان شاء الله اروح اشيك اذا كان كل حاجه عندي تمام. فمفروض أي لاعب بعد ما يخلص الماتش بيروح يشيك على وظائف الكلية والكبد ويعمل تحليل شامل يتأكد إن كل حاجة عنده تمام. هياخد الحمايات بتاعة الكبد والكلية لو كانت الإنزيمات عنده عالية كتير. فلازم طبعا ما ينفعش يبدأ في أي كورس تاني أو ينفع يبدأ أي بطولات إلا لما حياته ترجع تاني طبيعية 100%، عشان يكون عمره طول في اللعبة. عمر ما جسمك هيشتغل كفاءته 100% طول ما في مشكلة في أعضائك الداخلية من جوه. فلازم قبل ما تبدأ أي ماتش تاني لازم تكون حياتك من جوه ممتازة. بعد ما تخلص أي بطولة أو بعد ما تخلص السيزون بتاعك بتروح تعمل لو أنت مش متابع مع دكتور معين. أنا نفسي متابع مع دكتور فهو اللي بيقول على التحاليل اللي المفروض أعملها. لو أنت مش متابع مع دكتور بتروح تعمل وظائف كلية، وظائف كبد، الكوليسترول، شوف الغدة الدرقية، وتحاول تعمل تحليل دم شامل وتشوف المعادن اللي في جسمك وهم تشيك على جسمك كله وتشوف ايه اللي عندك مش مظبوط فتحاول تظبطه. شباب التحاليل مهمة جدا، يعني لازم تشيك على نفسك كل فترة. حتى وانت بتجهز لبطولات لازم تشيك على نفسك عشان لا قدر الله لو انزيمات الكبد عندك عليت او في مشاكل عندك تقدر تلحقها بدري. في مثلا ممكن وظائف الكبد تعلى شوية، ممكن بالسبلمنت تعرف تنزلها، ممكن تقلل البروتين شوية، ممكن تقلل السايكل بتاعك شوية فتنزل. بس في علو ان انت خلاص المفروض ما تكملش، المفروض تقف تحل المشكلة وبعد كده البطولات جاية. صحتك اهم من اي شيء. في ناس كتيرة بعد ما تخلص الكورس طبعا عشان بيستخدم سايكل فالهرمونات الداخلية بتاعت جسمه طبعا بتبقى كلها متلخبطة عشان مدخل تستوستيرون صناعي، فيبدأ التستوستيرون الطبيعي عنده يقف. فلازم مثلا بعد الكورس يعني لازم نرجع حياته كلها طبيعية. طبعا انت لو وقفت فترة طويلة من غير أي هرمون جسمك هيرجع طبيعي 100%، مش هيرجع يفرز تستوستيرون طبيعي تاني، هيرجع الغدد بتاعتك تشتغل تمام، بس طبعا مش أقل من 6 شهور. في ناس طبعا ما عندهاش المدة انها تقعد 6 شهور من غير ما تستخدم عشان البطولات. فممكن احنا عن نفسي بستخدم البرجانيل تمام. هقول لكم على الكورس اللي بستخدمه. ومثلا لو مثلا انت متجوز وعاوز تخلف هقول لك ممكن اقدر اساعدك يعني عن تجربة شخصية ان انت مثلا الكورس اللي انت ممكن تستخدمه اللي ممكن يعني يساعد ان هو يزود الحيوانات المنوية ويزود الكلام ده كله. طبعا انا الكورس ده ما مش انا اللي مؤلفه. انا بشكر كريس سيتون، هو اللي اعطاني الكورس ده عشان مثلا كنت
حابب اخلف، فهو اللي اعطاني الكورس ده. فالحمد لله بعد فترة قصيرة جدا حياتي رجعت طبيعية، والغدد بتاعتي رجعت طبيعية، وكل حياتي من جوه رجعت كويسة. انا كنت بستخدم في الكورس ده. انا بقولش الكلام ده يا شباب ليه؟ عشان في ناس كتيرة مثلا بعد البطولات والكلام ده كله بيكون عندهم مشكلة في الإنجاب. ف يعني مش مشكلة، هي مشكلة مش مشكلة كبيرة، هي المشكلة بتبقى مؤقتة. فأنا بحاول أفيد الناس إن هي أساعدهم إن هم مثلا يوصلوا لحل. لو جربوا مثلا الكورس اللي أقول عليه دلوقتي يقدر يساعدهم إن هم حياتهم ترجع طبيعية، ويرجعوا كأنهم ما استخدموش أي هرمون، ويرجع حياتهم يقدروا يعملوا إنجاب ويخلفوا. انا كنت بستخدم اللهم صل على النبي 2000 برجانيل يوم يوم، ومليونال 75 يوم يوم مليونال. وكل ميد 100 في اليوم، 50 الصبح و50 بالليل. لو انت عملت تحليل استروجين ولقيت الاستروجين عندك عالي كتير، فهتستخدم وقت ساعتها 40 الفيدكس كمان، 20 الصبح و20 بالليل. الكورس ده بتستخدمه لغاية لما يتم الحمل. ففي ناس ممكن بعد أسبوعين 3 تلاقي حياتهم طبيعية، في ناس ممكن تقعد 6 أسابيع. طبعا إن شاء الله يكون ده الحل لناس كتيرة، إن هي مثلا ترجع حياتهم طبيعية وما يكونش عندهم. في ناس كتير تقول لك لا أنا مش هلعب اللعبة أو أخد هرمون عشان الإنجاب والكلام ده كله. هو لو أنت ما عندكش مشكلة وراثية أو مشكلة من الأول من قبل اللعبة، أي حاجة بتبقى مشكلة مؤقتة وبالعلاج بتيجي على طول. بس لو انت عندك مشكلة من في حياتك قبل اللعبة فملهاش دعوة. لازم تكون تشوف دكتور هو اللي هيحلك مشكلة. كان فيها شباب معلومة خاطئة كنا كلنا بنقع فيها زمان. في وقت التنظيف لو انت مثلا عاوز تخلف، كان يقول لك انت بدأت التنظيف ما ينفعش تاخد تستوستيرون عشان عملية الإنجاب والكلام ده كله. طبعا العلم الحديث والدراسات الجديدة قال لك لا، لازم تستخدم تستوستيرون. حتى انت عشان تجيب انجاب، عشان يحصل انجاب لازم وانت بتنظف، يعني لو انت عملت تحاليل وعندك التستوستيرون نازل فلازم تاخد تستوستيرون صناعي وانت بتنظف. اي حد بيكون عنده مشكلة في الانجاب بيكون عنده مشكلة في التستوستيرون، تمام. فلو انت عملت تحاليلك ولقيت عندك التستوستيرون نازل لازم تاخد تستوستيرون صناعي وانت بتنظف. انت بتاخد بركانيل والمينيلال والحاجات دي كلها وقت التنظيف. انا بصراحة اتكلمت عن الموضوع ده عشان الفترة ديت فترة تنظيف، ولاحظت ان ناس كتيرة مشوفتش فيديوهات قبل كده بتتكلم عن الموضوع ده. كل ممكن يتكلم عن الهرمون، ممكن يتكلم عن انواع هرمون كتير، ممكن يتكلموا عن تمارين. بس يعني انا حبيت اتكلم عن التنظيف وموضوع انك تعرف تخلف يعني بمشيئة الله. يعني الكورس ده لو قدر يساعدك يعني عشان الناس يعني تستفاد. وطبعا اهم حاجة يا شباب صحتك اهم حاجة. البطولات هتيجي بس ما ينفعش تكون انت في مرحلة خطل وتعاند قصاد نفسك وتكمل. لا قدر الله ممكن تكون هتكمل، دي يكون اخر ماتش، بس لو وقفت ممكن تكون حياتك في اللعبة اطول. فلو انت عملت تحاليل، حتى لو انت في نص الكورس وعملت تحاليل ولقيتك الانزيمات عندك عالية كتير فلازم تقف. لو حاولت تنزلها بالعلاج ومنزلتش فلازم تقف. قلل بروتين، اشرب مية كتير. يعني شرب المية كتير مهم جدا يا شباب، هيغسل جسمك كله. اي اضرار اللي على جسمك الكلية اذا كان الكبد او الكلية هيساعد ان يخرج السموم دي كلها من جسمك. طبعا يا شباب حمايات الكبد والكلى، الحمايات اللي احنا بناخدها كلها مهمة جدا. طبعا اكيد لو انت متابع مع اي مدرب هيقول لك عليها، او لو رجعت الفيديوهات بتاعت القديمة هيقول لك السبلمنت اللي انا بستخدمها وقت الكورس. فلازم تحافظ على صحتك، ولازم تستخدم الحمايات طالما هتستخدم سايكل عشان ما الانزيمات ما ترفعش منك. عشان طبعا كمية البروتين اللي احنا بناكلها بتبقى عالية كتير ويبقى حمل على الجسم كتير.
وطبعا شرب الماء كتير مهم جدا. ويا رب الفيديو يكون تستفادوا منه، ولو عندك اي استفسارات او اي حاجة سيبها لي في الكومنتات.